كلنا بخدمتك يا وطن وجنودك، نوقف درع ونحارب. شد لزام الحرب وثاراتك اليوم تاخذها، الزلمال ما ينتخي بالكلفات ويا النساء قعدها، السيف وقت الهوسة ان ما شرب دم عيب عليك اللي بيتها تردها. طبعا شي اكيد الرابط على المايك، القائد الاعلى ابن دير الزور مايك وينطلق لعيون الخوة يعني الضلوع. اشرب عليكم الممنوع، جوكركم من خوفه مصروع، اخذكم صابها خرس يعني جوع، خوات القحوة واحدكم يسمع باسمي يوقف منضم ومستعد، عيري على خواتكم طب وقعد، لاحصر خواتكم بالمصعد، ومايك عليكم اسرع من الشاهين طب وصعد. خوات القحبة نيج خواتكم على اخت هذا الفرخ يقولوا له الرعد. خوات القحبة احمس عليك السماعاتكم دبشية مدري بطيخة، اخذكم قحبة ويا معياري تلقب نفسها الشيخة، كس امهاتكم بعيري اصلخة، وتعرفون بارون الدير الصقار ابن الصقار يشهد له تاريخه. مايكل عيون رعب الشرقية والعيون بارون الديري، واحدكم ملقب بصقر الشاهين والريف والبلد، اضرب اخذكم بعيري اصلخ لها الجلد، فروخ سورية نايك سلالاتكم من الجد للولد، عاري بخواتكم مخلد. مايكو تفليش محافظة سوريا والعراق، وحق الله وحق نبينا. يقول خلك زلمة واحكي بوجهي، افجر بخواتك حشوة مدري لقم، اكل ديوس خواتكم افقمها فقم، يطلع لي عجي يا طلي يا اجغم، طبع القدر بيك يا ادغم. ايوه حق علي وحق نبينا، مايك يصعد عليكم خواتي القحبة يا عجيان العراق. طبعا الرابط على المايك ابن دير الزور، دق العرب خواتكم من سوريا للعراق، اصحاب الردة والنفاق، وشي اكيد فرقة الختيارية واصل صيتها لآفاق. تعالوا فروخ سوريا يكرم طاري الله، صعب عليكم درب السرسرة، بطلكم اكسر له ظهره، يعني خواتكم من الصرم ومن الصرة، ادق عارف عليكم من سوريا للبصرة. خوات النيتشه اليوم ابوكم اختصب اهلكم ولعن ابوكم لا ابو البرزة، امد عاري عليكم من سوريا لغزة، فطحلكم مثل الخروف اذبحه واحزه، ابوكم تيس وامكم عنزة. خوات النيتشه تعالوا قحاب العراق، اليوم اسوي منكم توابيت وجنايز، بطلكم من شبات عيري عايز. انا يم خواتكم لقبني هذا المميز، ايو حق الله وحق العباس، شاهد العباس اليوم لعيون ضلوعي، ادق العرب خواتكم اخليه تغيب عنا الوعي، جوكركم تخريج اذرعي، اجيال العراق اختصب هذاك اللي يقولون الشيعي. خوات القحبة انتو عليكم باللطم والوعي. خواتي النيتشه يكرم طاري الله بن علي، طب على بغداد اسوي سكس جماعي وانفراد، كلاب الشيعة انتو كلاب واحنا اساد، وحق الله وحق نبينا. تعالوا فروخ وتنحت سوريا، اريد اسالكم سؤال واريد منكم فرد جواب، عمركم سمعتوا الصقر يطيح لنا بومه وقراب؟ نايش فروخ الانستا والسناب، نازل عليكم وكأن القصابة، طب على كل سماعاتكم اجلخ بعاري واضرب الزباب. وانا بن دير الزور رب الارباب، وحق الله وحق نبينا. تعالوا مفروخ العراق، اطب عليكم اليوم اختصب بالشيعة لعيون السنة، واحدكم اكسر اللعينة، انا عن ابوكم لا ابو الشد لا ابو سنينه، واحدكم اطبنيك عرضه واقول له طلع على المجال والله توين طبينا، كنا معتزلين وكان مشمور مايك اعتزالنا، جوكركم من نطبحنا يخاف بيقابلنا. دي يلا خوات القحبة، مايكو على قد طيازة سوريا وطيازة العراق. double ciao خوات القحبة، مايكو يصعد لعيون منصة الختيارية على لسان صقار الجمهورية العربية. اي بالله بن دير الزور سر. تشاو خوات القحبة.